هذه دوكا شوية طوموبيلات كاع هبطوهم وداوهم، كاين اللي داوهم كاع. على بالي. هادو زعما هادو التواله هادو. يا خوتي اللي تعرف على طوموبيل توجي يدي، هذا مكان هذه تاع جاب لي ربي طبيب والله. عمي علي علي نعاونوك. واش عمي علي؟ صباح الخير. معليش بالعقل، كون تشوف الناس ملهي. فوت طلع الدوزان. ايه الله يبارك. خيرات الماء. عمي علي طلع الدوزان برك، طلع عليه في ال réseau هذاك، طلعو وضربها بالسياقه direct، جيب ال compresseur عند السيد. مازال مازال وين شوف طاح لما ايوا الحمد لله اللي ما تفتح لكش الكراج. داو لهم كاع القش، داو لهم كاع القش. اني جاي عمي علي والله غادي داو له القش مسكين اللي يبيع حوايج، داو له القش كاع. دوك نروحو منا والله منين، اصبر دقيقة نروحو منا ونعاودو نولو من هنا. يا خوتي كاين ناس هذا راحوا للحوايج، كاين ناس انا لقيتهم اللي يدوا في الحوايج. يا بصح ولا خسارة. هم اللي يدوا لك في الحوايج. الله يهديك. شوف شوف. هذا الجامع. هذه كاع من سبب الخدمة تاع المسائل. حاول قاعد خلهم الماء، قاعد طردوه. هاو منسوب تاع المياه، شو وين الحق؟ شوف شوفوا اخوتي الماء وين الحق. تاع قيس ما يغم بنادم. ها لازم تصور بيله. الحانوت. هاوليك اخوتي، ها الزوالي ما بقاش يعيش بوياك على بالي، او انا عارفه. يا ربي عونك الحاج، صحيت. اروح منا اروح. يا خوتي اللي ما يلقاش طوموبيل يجي يحوس عليها هنا في الجبانه. المزرعة تاع الطوموبيلات. اروح تكرا. واش راكم؟ لاباس. اسمح لي شوف. قال لك كاين واحد راه هنا. بنادم راه هنا. هكذا راهم يقولوا. كاش هذاك لقاوه ليه. هكذا راهم يقولوا رانا. وي هاوليك. ربي يرحمه. يا خوتي راه واحد ميت هنا. واش؟ اسمع، راح لك فريقو او لك ليه بيض وازرق، او لك ليه راه مدينو، او لك ليه روح جيبو، راح يدوه، روح راهم يخيشو، او لك ليه. شت القهوة، شت القهوة، قهوة تاع بو خالفه راه قدامها، راح يديه واحد بيض، ايه بيض وازرق. قلت له تاعك ما سمعليش، قاعد نروحوا بلي مشي قش، ومن لما تفيه الدوزان هاك ومديهم. امبارح انا كنت هناك كانوا يسرقوا direct عيناني. اقسم بالله غيسراو السيد منا يجبدوه في الجماعة منا و ليه يسراو. مور الذهب هذو اغتنموا الفرصة ما كان والو. او السيد حطوه قبيل في اللي مات هذاك الشيخ. قال لك راح هو وبنته ماتوا. ربي يرحمه. واش نبيل؟ صباح النوني بريقلا. البارح وين كنت نبيل؟ كنت في الدار. كون جيت البارح وتشوف هذو راهم نقصوا ما كان والو. هذو كراس يا نقصوا. شتني والله ما شتنيش. ما لقيتنيش انا. كنت لابس combinaison gris. الله ينور بال coupure وراهم يتبعوا في الواد كيما يديروا. هذا هنا يجيب لك coupure نبيل. حسرة. طع نبيل راني هنا. البارح على بالك كيفاه؟ واش؟ كان انا وياه هضر قال لنا هضروا لكم من داك. اصبر شنو نهضر معاه. قولوا الواد ضيقوه. قولوا الواد اللي من هي خصوصا الواد بكره قولوا ضيقوه. دوك نهضر معاه مليح. اروح اتكلم. لا انا نعرف انا ولد البلاد هذا انا البوك ما يخصنيش كاع. هاي الطوموبيل فيها الحبيله فيها المنجل فيها كل صحيح. صح هنا بكره معليش واحد. انا اللي عليا راني جيت. صح. هذا الاخر نبع سمعنا الراي العام لازم يسمع. خويا وجهك المباشر ما كانش كيما المباشر. ايه خلاص المباشر واش تهضر واش يفوت. دائرة بني سليمان المحيط تاعها كاع يتكره. من الداخل للخارج كيما يقولوا، من الداخل للخارج. خلاص دوك يجيو دوك matériel كاين ال matériel كاين اللي رفدناه كاع النص الكبير ترفد. هذوك يعاودوا الجيش تزيد دير. يا عباد راحوا ما بانوش. يا عباد عباد فايتين الستة اللي هضروا عليهم. من الستة اللي هضروا عليهم. على بالك باللي كون جات الصباح وين كاين الغاشية. بردوا قلوبنا برك. مانيش عايشين في الجزائر. 14 وانا عيط 14 والله العظيم غير ما واش يقول لي رانا مشغول، راك مشغول مع الناس اللي غرقت ولا مشغول في la grève تاعك. على بالك عندي العجوز مريضه من الروماتيزم رجليها حتى جاو الناس هكذا رجاله باش رفدتها خرجتها لبرا. الاخر قريب عباك علاه ما قدروش يجوا، كانوا لاقيين مع les escadrons طاح لهم الصور. ما يجيش للشعب، يروح للدولة، يروح للدولة. كيف يجي للشعبي؟ شعبي normal. انا الامانة اللي لا والله غير تبارك الله. لا بلا مزيتي خويا راني خدام. سما ماشي درك حق الهضرة باللي يعني سما الدولة هنايا ما كاشها كاع. انا شوف ما كاينش نسكن. حنا البارح حنا البارح اللي كنا نخرجوا في الطوموبيلات ما كاش اللي كان يخرج، الدولة ما كناش كاع نشوفوها. كنت نسكن في بجاية، نقول لك حاجة، لو كان جات عند القبائل هذه بلا جدهم الدولة غير تجي تخدمها بلا مزيتهم. لقاو الشعب طيب هنايا، الناس طيبين يا اخو، ما حبوش يديروا لهم مشاكل. اسمعني انا اللي عليا درتها ونديرها. انا صح هذا عليه يوصل message عمي. صح والله غير ما بالسيده ويفرق في قلبه شغل غالب ولا غالب. خليه يهدر، خلوه يهدر، خليه يهدر. يجيب لك ال live وريحوا برا قلبك. نهضروا لهم مش كاين الناس مازال زوج ولا ثلاثة يهضروا مليح. خليه يهدر. ولاو كاع les Algérois، ولاو كاع les Algérois يهضروا ب Algérie. هيكتنا نوي على بالك ما عجبتني خطره بعث لي واحد الفيديو طاقة حنا دوكا تشفى لها تاع العسكر، فيديو تاع العسكر بعثته له حطه كيما جاو لنا العسكر هنا. انا باش نخدم دركا ونروح لحاجة ماشي لازم نجي زوين. او جاي الله ان شاء الله، او جاي المباشر. اخويا وقف مع انت. بلا مزيتي خويا. روح حنا نوريو لك البلاد لا عاد ما تعرفهاش. ماشي كاين مخفي وراه موجه تبداها من الدخلة. واش نخدم يا راجل؟ وين جا؟ ما جاش لهنا، جا لفوق وين كان l'escadron. هنا عقب برك، هنا عقب طريق. الله يفتح عليك موراه نطلبوا فيه. الله يفتح عليك. حبيت نقول لك باش نتفاهموا. اجيك راح اصور معايا. واش تصور يا بلال؟ خلاص انا راهي كارثة. ان شاء الله، ان شاء الله خوتي الله يجيب الخير bien sûr. هذه الطبخة هكذا انا راهي ميته، راهي واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ الحملة دارت حالة. يا هذه غير شوية. قال لك البارج تاع الاخرى، قال لك خلاص جاب. مصيبة خلاص. وين البلاصة؟ في المدية بني سليمان. واش موح؟ اسمع، انا داير ال live اونكا كاش واحد بحر له طوموبيل يجي يلقاها منا، ما على باليش. اضعاف مضاعف. ها خلاص. ان شاء الله ربي يخلف عليهم. هاي الناس تقول الحمد لله. أصاحبنا ماني نصور لك في الكروسة. تصور يا وسمك بالك انا رانا دايرين ال live هذا. ما تهدرش وخلاص، ما تهدرش وخلاص، ما تهدرش وخلاص، ما تهدرش وخلاص. خاطش اسمع، اصبر دقيقة.